كنت قاعد بأمان الله ولا فجأة صاحبي يرسل لي هذا الفيديو. انا بحاول اوصل 1000 دولار لمليون دولار تداول مباشر على قناة اكس اساليا. يا رجال اتحدى اذا بتقدر تحول 100 ل 500 دولار، ما هو النت كلياتها ناس هيك بتحكي واغلبيتهم نصابين حرفيا، ولا واحد فيهم بيعمل مصاري وكلهم بياعين وهم، صح؟ الو رامي، كيف حالك؟ ايش يا bro؟ اسمع، مش انت بتضلك تقول اوه بدي احول 1000 دولار لمليون؟ ايه bro، صح. طب يا سيدي اسمع، انا حاعطيك 100 دولار، بدي اياك تحول لي اياها ل 500، واه راح افرجي كل اشي للمتابع الجميل اللي قاعد عم بتفرج، وبرضه راح اعطيه هاي ال 500 دولار. هل انت قدها؟ هذا اللي طلع معك يعني؟ ما لقيت اصعب من هيك؟ ماشي يا bro. okay. وفعلا رامي بلش طحن بهال 100 دولار، وترى الموضوع مش سهل بالمره، لانه اخونا له اكثر من 9 سنين بالسوق بتعلم وبجرب وبخسر وبخسر لحد ما قدر يوصل لهالمرحله. فلا تنخدع باي حدا بيقول لك عن الثراء السريع ويا الله رولكس. المهم شوف، هو انا ما بلومك انه انت ما قدرتش انك توصل لل 500، لانه يعني خمس اضعاف. ايه bro، جبنا له 500 غيره. جد؟ عملت لك withdraw. لا لا اخوي دقيقة، هذا جد سواها، وحتى شوفوا كمية الشغل يا الله. وهي الحساب لأي حدا حاب انه يتأكد، تابعني وحط تعليق، وراح نعمل سحب لثلاث اشخاص على هاي ال 500 دولار، بشرط انك تدخل قناة التليجرام الموجودة بال bio، او تعمل screenshot لهذا ال QR code وتدخل من عليه، وراح نعطي فيها تعليم مجاني مجاني، وراح نختار من جوا القناة، وان شاء الله انت تكون من الفايزين بهال 500 دولار. يلا شو مستني؟